سمير حبي، انا ما كنسمي حتى شي واحد، انا كنهضر en général. En général كنقول على les cas اللي كيوقعوا. انا ما كنسمي حتى شي واحد، ما كنقصد حتى شي واحد، ما كنهضر على حتى شي واحد. انا كنهضر en général. واش نتوما في نظركم، انا غنسولكم وانتم جاوبوني، انا غنسولكم وانتم جاوبوني، d'accord؟ انا غنسولكم وانتم جاوبوني. سمحوا لي واحد الدقيقه. جاوبوني بكل صراحه. انت طايح، انت غارق، ياك؟ وانا كندير راسي بانني كنعاون، d'accord؟ وانا غنجيب واحد ولا شي وحده تزيد تغرقك، d'accord؟ واش انا كلشي الا الدل، واش انا عاونتك؟ Non. وانا في الحبس ولا تقول لك وخرجت انا من الحبس، ايوا صافي صافي، تهرسات، صافي مشات، مشات، راه مريضه clinique وصافي، لا عاوش الدور كاع في ال social media. Stay the way you are. Thank you, thank you so much سامر. سلم لي على الهام بزاف. صافي مشات، صافي، اش من قايدة، اش صافي مشات في ال social media، صافي، الله يعاونها، صافي ماتت. طولت عمري، طولت عمري. C'est moi qui décide نخرج من ال social media ou pas, c'est pas vous qui décide, d'accord؟ C'est pas grave. الصمته كدور، اقسم لكم بالله العلي العظيم حتى الصمته كدور بزين كيوعد، الصمته كدور. غيتا مشات وياه. تامر رجل ظريف. نوا انا ما تنكذبش، انا خوتي ما تنكذبش. القايده غيتا طوالت قطر، ويلي مشى معاها قطريين كاملين، خانزه كتقطر كتقطر كتقطر، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. زيد مسندره ديروا هو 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 كديروا هو يا لطيف، واه يا ربي. زيد وانا جالسة كندير ويلي ويلي، ميمتي ميمتي، ناكل رجليا، ميمتي ناري، قال عليا طواليت قطر مسندره، قالوا عليا طواليت. شنو ندير؟ اشنو ندير اخوتي؟ عتقوني عتقوني، انا غادي نقتل راسي. زيد طباصل، يا لطيف على تهمه، ناري ناري، يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. زيد سكيريه وكمايه ها واخا، يلا سميتي la conclusion، قلتي l'introduction، développement، صافي دخلتي في قلتي المقدمة والعرض والخاتمه. L'introduction، développement، la conclusion، شنو؟ الشعب اللي هما les fans ديالي، وديوها في راسكم، دخلوا للجنه، راه القايده غيتا الحب ديالنا. طلعوا الستار، قادات المسرحيه، صافي، يلا طلعوا الستار، تصفيقات، applaudissements، يلا يلا les amis. سالينا سالينا، صافي ديتك واحد اخر. خبركم ديك القضية ديال عندها بنت في عمرها 17 عام، شي gynécologue، وندير l'échographie بانني عمرني ولدت، ونجبد ال certificat ونحطها بانني عمرني ولدت، والدعايات والتشهير. في خباركم ولا ما في خباركمش؟ هادي كاينه ولا ما كاين؟ انا عمرني ولدت، ما عنديش بنت في عمرها 17 عام. Supposons كانت عندي، كنت غادي نحتفظ بها وغادي نربيها، d'accord؟ نمشي عند gynécologue، نمشي لل clinique وندير l'échographie وندير التحاليل ونخرج ورقة بانني عمرني ولدت. D'ailleurs راه كاينه la procédure. ايوا راه c'est grave، c'est grave. الياس المالكي مسكين والله يطلق سراحو، مسكين تا هو الله يطلق سراحو، الحبس ما بغاو حتى شي واحد، الله يطلق سراحو، الله يشوف من حالتو. واش كنقول لكم دابا، الصمته كدور بزين كيوعيت، عمر شي واحد ما يتشمات ولا يتشمات، واحد يطلب السلامة. راه من غير الحبس كاين المرض، من غير المرض كاين ال cancer وكاين القصايد وكاين الرزية، وكاين بنادم كيترزى في عائلته، وكاين بنادم كيترزى في حياته، وكاين بنادم كيترزى. راه ربي كيشوف، ان الله يمهل ولا يهمل، ربي كيشوف. انت الكلمة ديال تقولي حسبي الله ونعم الوكيل، راه صافي طلعات الكتابة، تحطي راسك على السجادة وتحطي الدموع وتبكي وتقولي يا ربي راني تظلمت، يا ربي ظلموني، يا ربي حكوا عليا. يا ربي وزادوا غرقوني، ويا ربي حسبي الله ونعم الوكيل. راه صافي، راه خافوا من الله، راه الله اللي خلقنا. الله سبحانه وتعالى خلق الكون، السماء والارض في 6 ايام ثم استوى على العرش. خلق الكون في 6 ايام واستوى على العرش. ما يقدرش عليكم انتم البشر اللي دايرين كالنمله. اصبروا صبروا، غيبان الحكم ديال الله. الله عادل، الله حق، الله حق، ان الله حق. ديروها في راسكم، راه في اسماء الله الحسنى كاين المنتقم. راه انا الا قلت الله يسامح راه ربي ما غاديش يسمح. قاش انا اللي تعذبت، انا اللي دوزت 4 شهور، انا اللي بكيت، وانا اللي تمرمطت، وانا اللي ترزيت، وانا وكنطلب الله حتى الان ما نسمحش في حقي حتى يبان حقي، ربي يبين لي حقي. ما كنطلبش انا الهام حبيبه ديالي، الله يحفظك ليا كبيرة ديالي الهام وتامر، لان الله سبحانه وتعالى ما كيقولكش ظلم. شوف سبو عايرو، نخرج من ال virtuel الواقع la réalité ويفرعك، لا صعيبة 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 بزاف. انا والله العلي العظيم ما كنقلبش باش ننتقم، اقسم لكم بالله ما كنشوفش كاع، كنشوف حتى داك السبان وداكشي ما كنشوفوش، حتى كيبارطاجيو معايا شي مقطع ولا فيديو. انا ما je suis pas داك le truc parce que c'est louche، c'est banal. Mais راه نتوما كتشوفوا، نتوما راه بارطاجيو اخوتي، راه بنادم راه كيشوف بعيني، راه شايفين شنو كاين. انا ما كنقلبش باش ننتقم، انا خليت انا كنسجد هاي صليتي هنايا وكنصلي، مازال كنصلي، كنسجد حط راسي في جبهتي وكنبكي، كنبكي الله سبحانه وتعالى. ما نبكيش انا في ال live لا قدام شي لعب ضعيف، لعب ضعيف بحالي بحالو، انا ضعيف، انا غير نملة قدام الملكوت الله، كما انت كما انت كما كنسجد كنقول يا ربي فوت امري ليك صافي. غيتا اجي تيك توك حبي راه ضربونا بال signal ولا ما نعرفش داكشي، ما باش كاع يتحل ليا. اودي رزق الله، رزق الله، ربي كيبيتها في شان ويصبحها في شان. واش العبد اللي كيرزق؟ واش العبد اللي كيرزق عباد الله؟ يقولوا العبد راه ما كيرزقش، راه الله اللي الله هو الرزاق، يرزقنا من حيث لا نحتسب. الله يطلق سراحو اختي نونا، والله ما بغيتها له داك الياس المالكي، ولكن اختي داكشي كيبقى القانون. ولكن انا من قلبي الخالص، واخا زعما كاينه تشمت فيا وديكشي، وانا عاد خرجت حتى هو دار حقو، دار يديه حتى هو، ولكن انا ما نبغيلوش الحبس لحقاش انا دوزته وما نبغيوش الحبس. وعلى وجه ديك ميمتو مسكينه، الله يطلق سراحو، الله يطلق سراحو، الله يطلق سراحو في هذا النهار، الله يشوف من حالته. J'ai créé déjà un nouveau compte où ils m'ont piqué les deux. شتي ملي كيكون بنادم نقي، le fond ديالو نقي، ما تخافش، ما تخافش من الأذية ديال الله سبحانه وتعالى، ما تخافش من الأذية ديال الناس، من الله سبحانه وتعالى ما كيأذيش. والله العلي العظيم انا واحد الانسانة ماشي طماعه، انا واحد الانسانة. دابا ال problème c'est que انا كنشوف شي ناس d'accord، خلي بنادم اللي دار لك وحفر لك وداك هذاك طلعت الكتاب هذاك بوحدو، الناس انا ما كنعرفهمش. Moi je connais même pas هذيك les personnes، وانا في الحبس وبنادم فعلا تركاديني، je te connais pas، انا je te connais même pas. شكون انتي ولا شكون انت؟ شكون ما علاش كتسبني انا؟ علاش؟ واش tu veux prendre ma place زعما؟ Non، ما كاينش حتى واحد ما كياخذ بلاصة ديال الاخر. اللي عنده شي بلاصة راه شادها، اللي عنده شي كرسي راه جالس عليه حافرو. Est-ce que vous avez compris؟ دابا مثلا انا نعطيكم un simple exemple. وقولوا لي مبروك راني شريت AirPods اخيرا. نعطيكم واحد l'exemple. انا je suis انا مثلا président directeur général، تحت مني les subordonnés ديالي، نهضروا على la hiérarchie، تحت مني مثلا les subordonnés. لا ماشي مشكل حبيبه ليليا، ماشي مشكل، ربي كبير. والله يا اختي انا ما je cherche pas à me venger، je cherche pas la vengeance، ما كنقلبش باش ننتقم، ولكن انا فوت امر الله. انا شوفي قبضت راسي كامل وفوت امر الله. صافي، عايشه le jour le jour. داكشي اللي كنقبطو كنحاول نتفتفو به ونعيش به وصافي. وداكشي اللي دارو الله هو اللي غادي يكون. وانا ما كنتش كاع ولا كاع على الحبس، صدق داخله له deux fois، ما كنتش على بزاف د الحوايج، وربي كيرزقنا والحمد لله. شوف، اللي مأصل أصل، واللي ولد الناس ولد الناس، واللي بنت الناس بنت الناس. انا قلت لكم نهضروا في la hiérarchie. انا مثلا président directeur général، عندي les subordonnés ديالي، عندي la main d'œuvre، عندي. واش دابا انا PDG وتحت مني CEO مثلا، وتحت مني un superviseur، وتحت من superviseur، donc la pyramide ديال la hiérarchie، وتحت منه la main d'œuvre. واش داك la main d'œuvre، مثلا ال PDG مرض، مات، واش la main d'œuvre ولا مثلا سكرتير غتجي تاخذ ال PDG؟ ما يمكنش، ما يمكنش بنادم ينقز من التحت للفوق. وبنادم اللي كيبغي ينجح في الحياة ديالو ما كيطمعش في الحاجة ديال الاخر. ديروها في راسكم اخوتي. Vous partagez le live عافاكم. ما عرفتش علاش كيتسينيالا.